السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه مزيانه ان شاء الله. واليوم جيت نشارك معكم الحلوة ديال العيد اللي واخا متاخرة شوية، اللي كتجي هاد الحلوة هشيشه ورطبه، حلوة ديال الهلال معشوقه الجماهير. المهم هنا كنحتاجو في المقادير واحد الكاس ونص ديال الكاوكاو اللي محمرين ومطحونين، كنخليو فيهم واحد شوية ديال التقرميشه. كندير هنايا واحد نص كاس ديال الزنجلان اللي محمر تا هو مطحون مزيان كيف ما كتشوفوا. كنحتاجو كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال الزيت، وواحد 250 غرام ديال الزبدة لذة، خمارة حمراء بيضة، وثلاثة ديال الفرماجات، والدقيق على حسب الخليط. انا غنعبر لكم بالكاس باش نعطيكم القياس بالضبط. المهم بقاو معنا في التحضير ان شاء الله ديال هاد الحلوة هادي اللي كتكون يا سلام، كتجي كتذوب في الفم وكتجي هشيشه، وما كاينش شي واحد اللي ما كيعجبوش هاد الحلوة هادي ديال الهلال، ومعروفة من الزمن الجميل، كلشي كيديرها وكلشي عزيز عليه. المهم تبعوا معنا الطريقة والمقادير. المهم هنا كنمعسو الزبدة كما كتشوفوا مع السكر سنيده وسميتو وشوية ديال الملحة باش كنحددوا الذوق. غنخلطوهم مزيان، غنبداو نخلطو بشوي بشوي. هنا كنديروا دوك ثلاثة ديال الفرماجات كما كتشوفوا تا هما كنخلطوهم مع الزبدة باش كيتخلطوا لينا مزيان مزيان. وغنخلطوا هاد العناصر حتى كتذوب لينا ديك الزبدة مع السنيده، كتولي على شكل كريمي. وغنزيدوا الزيت. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يأمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. هنا غادي نعبر لكم الدقيق بالكاس ديال العنبه كيف ما كتشوفوا. كندير 6 ديال الكيسان بالحساب اللي هزت ليا هاد الحلوة هادي، كنديرهم تدريجيا حتى كنجمع بعيني ميزاني، وانتم على حسب الدقيق اللي عندكم. كاينه النوعية اللي كتشرب كاينه اللي لا. انا هادي نوعية مزيانه، هزت ليا 6 الكيسان بالحساب، يعني ما زدت ما نقصت. هنا من بعد ما جمعنا العجينة ديالنا كيف ما كتشوفوا راه كتجي رطبه وهشيشه، كتذوب في الفم وكيعطيها واحد النكهة داك الكاوكاو والزنجلان يا سلام. المهم هنايا غادي نبداو نشكلوها على شكل هلال، ديروهم نتوما صغيورين حيت مازال كيتزادوا مع حيت فيهم الخمارات، ديروهم على هذا القياس هذا وشكلوهم على شكل هلال بحال هكا وصافي، وحطوا في الطاوه اللي مدهونه بالزيت. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يأمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا. هنا من بعد ما شكلناها كما كتشوفوا غادي نخشوها في الفران اللي مسخن قبل حتى تذهب وتشد اللوين ديالها ونخرجوها ان شاء الله. هنا من بعد ما طابت لينا كما كتشوفوا كتشد داك اللوين المذهب، كتجي زوينة، كتجي هشيشه، غتخلطوها غير بشوية. هنا غنحتاجو السكر glacé، هي باقا سخونة، غنفندوها في السكر glacé كما كتشوفوا باش يشد فيها، وغير بشوية باش ما تهرس لكمش حيت كتجي هشيشه بزاف بزاف. المهم بقاو معنا حتى الاخير. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يأمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر. بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر. وهنايا البنات من بعد ما سالينا الحلوة ديالتنا اللي معشوقه الجماهير وكتجي هشيشه وكتجي بنينه كتذوب في الفم وما كاينش اللي ما كتعجبوش هاد الحلوة ديال الهلال وكاوكاو. المهم نتمنىكم تتبعوا المقادير وطريقه التحضير ساهله وبسيطة، يعني تحضر لكم في اقل وقت وتوجدوها في اخر دقيقة توجدوها. المهم عيد مبارك سعيد ويدخل علينا وعليكم بالصحة والسلامة باش ما تمنيتوا ان شاء الله، وشكرا لكم الى الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي.